السلام عليكم، صباح الخير عليكم، الزول، good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. بودواو اليوم ريحوا معنا، دوك ندخلوا نشوفوا واش كاين، ما تزابيوش. voilà خاوتي، هادو الطيور اللي مدونا اليوم في السوق. كاين serin cygné، كاين هاد الطائر هدايا الشحروريات اللي ياكل الدود والحشرات، تلقوهم في البحيرة هادية. خليه يعيش، مبادرة دائما مازالها متواصلة، واللي يقدر يساهم معانا وينصح ماذا بينا، نعطولهم حرية تاعهم واحد بواحد. هيا نبداو بال serin. هاي بصحتك خويا، زيد انت بصحتك خويا. المهم يا عمي كملتوا لنا المقنين، دوكا صدرتوا لنا ال serin والنينوى. السلام عليكم. قول كاش صداقه اليوم؟ قول. خلاص من بعد شوية نجي ندير واحد. الله يحفظك. ولكن تغيدك عمرك يا هاد الزوجة مانيش نشوفها كاع برا. 16000 كاين زميل. تشري تعاود تبيعهم فيها. لا لا كبار هذوما ديما فيهم وكاين اللي كملنا المقنين، زيدوا كملوا السنة. المهم يا عمي كملتوا لنا المقنين، دوكا صدرتوا لنا ال serin والنين. وهذا وشنو ثاني؟ هذا كيسمى la race rossignol. La race ماشي rossignol، ماشي لا هما اللي هضروا، هما اللي ماشي rossignol هذا. عطينا واحد، عطينا صدقه. كاين اليوم؟ كاين. عطيني صدقه، اجبد اجبد، شوف لي واحد يطير مليح وعطيهولي. هيا دير لنا geste، دير لنا geste. نجبد واش نحب؟ هدي واش حبيت؟ نجبد هذا الزوج هذا. يا دبر راسك جبد واش حبيت. شد لي تشوف كاميرا هكذا، خليها تفيلمي. هيا صورني، صورني. هاكو شاهدين. ها برضايتك يا سبحان الله، بالقلب الصافي سبحان الله. والله غادي هذا ماشي rossignol هذا. قلت لك هما اللي يهضروا، مانيش انا اللي قلت لك، انا ما سميتش كاع rossignol. هذا الدخل هذا يدخل في وقته، يبدا يدخل وراهو الناس ياكل توت ياكل insectivore. هذا يروح يضرب دوره ومن بعد ديروا في الباطا، ديروا. بارك الله فيك. مالك كاين زوج داخل لا ماشي ملتم مليح. ياخذ طوبيين لا سواء شحال عندهم صافي هذا؟ يا الهي الله المستعان. 15 كانوا يشربوا. خليك السقماخ. عمتي غلبتها. عطيتنا صوره مليحة طير يا اخي. اخو خسارة عليك، نعطيك صوره حكموه. الله يبارك. لا لا ماشي حتموت ولا. لا لا صاحبي، هو جاب لي ربي الميت ثم الحي كيطول في الدار. صحيت بارك الله فيك. هذا النينو ثاني. نينو عنده قريب شهر طاجه. قلت لي انت تشري تعاود لهم البيع هذا. ما كاين اللي يصيدهم هذوما. بصح normalement مازال باش يصيدوا، مازال من عندك. normalement مازال باش يصيدوا، صح. خليه يقوى شوية وقريب يخلص من ان شاء الله يخليوه يقوى، لا ان شاء الله يخليوه يقوى. يا بارك الله فيك. لا للصيد العشوائي يا خو، ال moustache قضيت على الطبيعة كامل يا. هادو les jeunes؟ لا لا لا. ديرتو بلبل مغاربي. راهم في الدير يا اخي، في الدار نحطوهم ببلاصه واسعة. كبار في الدار باش ما ينغبرش، باش ما وانا كان كبار في الدار وين يبانوا تصيد. هو تصيد تصيد. ما كاش صداقه مالك، ما كاش صداقه. الله ينوب. اصبر دقيقة، لازم نصوروا هنا هذا ال bec croisé. jeune هذايا ولا كاين ال vieux هنا؟ اخو هذو كامل كاين في الغابة، كاين. شوية. شوية وراكم تجيبوه بالبزاف. جيبوا لنا بالحبه يا حبه من داك هكذا jeune fille. اه هو الطويل. شحال راهو يدير هكذايا؟ 80000. 80000، 80000 يا خويا. ال perruche راهو يدير 80000. صحيت هو الطويل. ça va خويا، جوز جوز خويا جوز. انا نشوفوا في ال bec croisé. صح اخويا، الله يحفظك. هذا بينا تنقصوا لنا شوية تقصيد انت. la famille. نقص شوية اخويا. والحراش كيف ما. هذا كان سوق بودواو اليوم. يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. المرة الجاية ان شاء الله vlog جديد، سوق جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.